صباح النور اللي شاغي، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. وهذا الفلوق هذا جا ولقاكم بصحه مزيانه ان شاء الله. دونك انا فقط غسلت وجهي كما شفتوا بلو جي نيتوايون ديال ميكسا اللي مازال كنستعملوه لحد الان وما بقاش فيه بزاف. دونك اول غوفليكس عندي من بعد ما كنقيس وجهي بالماء هو لو ميسيلار. سي تري امبورطون البنات، كل ما تقيسوا وجهكم بالماء مسحوه دائما بانو ميسيلار، حيت خاصكم تحيدوا هذاك لو كالكير كامل اللي كيخلي لكم الماء ديال الروبيني العادي، حيت كيخلي لكم بقع سوداء مع المده وكيقصر لكم وجهكم. الروتين اللي بغينا نسميوه ديال لو ميسيلار كيحيد لكم كاع هادشي، اولا كيفيت لكم هذوك البقع السوداء وداكشي كامل اللي غادي ينتش عليه داك الكالكير. ابري لو ميسيلار اي او ميسيلار كنتو كديروها. المهم انا بوغ ما كنستعمل هذه ديال ميكسا اللي راكم شفتوا يمكن فيها شي سيتر، وهذه 400 مليلتر. دونك راه دوز ليا ما عرفتش شحال ومن فوق شويه. عندي كنستعمل اون كريم هيدراتونت. انا بور لو مومون ما كنستعملش كريم هيدراتونت كما سبق قلت لكم. بور لو مومون جو سوي توجور ان تران ديسيي هاد لو سوان ديال لوريال اونتي اج ولا اونتي ريد. جو بونس غتكونوا لاحظتوها انني عندي هنايا واحد الخطيطات، وهنايا في الجنب اون فوا كنهضر دغيا كيطلعوا ليا. هذا سي ان بروبليم اللي كان عندي زعما من الصغر، دائما كان عندي هذا المشكل وسامجين صراحه، سورتو باش كندير لونتي سيرن كيبقى يدخل ليا فيهم لو برودوي وما كيعجبنيش. دونك ما غاديش نقول لكم بلوس دانفورماسيون على هذا لو برودوي باسكو جو سوي توجور اون تران دو ليسيي. سي فري كو لاحظت واحد لاميليوراسيون ليجير بزاف، ولكن ماشي شي حاجه اللي غادي تقولوا واو. دونك نخليو ليه شويه ديال الوقت اي ابري نشوفوا. المهم جو ليتيليز انا بور سيدراتي او ميم طون ان سوان على داكشي اللي كيقولوا فيه. كنحاول نركز على هاد لابارتي هادي. فوالا دونك ابري ما هيدراتيت وجهي كامل بهذاك لو سوان ديال لوريال، كنستعمل هذا لو برودوي كونتور دي زيو ديال كيكو جو بور ليدراتاسيون. ماشي شي هيدراتاسيون كنديرها شويه ماشي بزاف، حيت دائما عندي لو كونتور دي زيو ناشف وكنغبر عليه مثلا غير نهار ما كنديرش ليه الكريم ديالو كيندمني. اي فوالا دونك هادي فريمون هادو هما لي 3 برودوي اللي نقدر نقول لكم زعما سي شي حاجه اللي خاصني ضروري نديرها زعما كل صباح، حيت سينو كنحس براسي ديك الجلده ديالي كتجبد. دونك هكا جو سوي بيان. ابري سيفورا سي ان روج ا ليفر هيدراتون، هو نورمالمون بحال ان غلوس ولكن سا هيدرات تري بيان، وعنده واحد لا كولور موف وهي اللي كتعجبني فيه. او ميم طون كتهيدراتي لي ليفر ديالك، او ميم طون كتبان دايره اون كولور ولا بحال دايره شي حاجه في لو ماكياج. الوغ كنت ما دايره والو وتهرس لي شي شويه بحال. فوالا دونك كيعطي واحد بحال كيرطب لك الشنيفات ديالك وكتباني انك دايره شي حاجه صافي. دونك سي تو، هادو هما لي فريمون لي برودوي اللي كنستعمل كل صباح. عندي واحد الكوزينه خليت البارح ما يمكنش نعيا ما نوصفها لكم، غادي نوض نفيلميها لكم باش تشوفوا على الروينه علاش كنهضر، حيت فريمون البارح عييت ونعس كاو ما قصتهاش نهائيا. واخيب حاجه عندي هي نصبح على الكوزينه مرونه. ايوا هذا هو لو فروي ديال ليغز. دونك يلا نجمعوا ديك الروينه ديال الكوزينه. من قلب الحدث وغادي نعطيكم واحد شوفوا على الروينه مورايا. سي با بوسيبل، راه من البارح ملي تعشينا والله ما دخلت الكوزينه صافي تحت كاو. كوراج. دونك هاد اول حاجه غادي ندير هو غادي نجمع الكوزينه مزيان ونجففها باسكو تا الارض موسخه، و ابري عاد نفطر وندوزو باش نوجدو الغدوه ديالنا ان شاء الله اونصامبل. فوالا لي في دونك انا رجعت معكم. مشيت لبست عليا باسكو كنت لابسه غير بنوار من الفوق، حيتو ولبست هكا باش نتحرك على راحتي في الدار. نبدا بالجميع وعاد ابري غادي نوجدو الغدا. غادي نوريكم شنو وصلنا البارح، شي حوايج اللي فرحوني بزاف.
وصافي. دونك اول حاجه المهم هاد لو كوان ما تديوش عليه دونك ما كايناش الثلاجه، هادشي غيبقى هنا. هذاك الحليب رميتي ديال ديك النهار هذا راه واحد اخر. المهم اي حاجه خسرات راه كنرميها. هاد الشغل حتى هو خصنا نرميه باسكو جو بونس كو خطر حتى هاد السومون فيمي غادي نرميه. جو بونس هادشي غير تما صراحه. صافي بقى غير الخل والصوجا وداكشي اللي جو بونس. المهم قلت لكم ما تديوش على القنت دونك من الثلاجه مازال ما جاش. دونك نجمع هادشي وعاد ابري نرجع باش نوجد معكم الغدا. وانا ديجا راني فطرت. شكرا بزاف حيت عجبتكم التقطيعه ديال شعري. نتوما زعما درتو نفس الملاحظه اللي درتها انا وجو تروف صراحه كو هكا جا حسن. وبزاف منكم سولوني على لو فيرني بيرمانون اسكو سا بين با لي زونغل. انا زعما ا مون اكسبيريونس نقدر نقول لكم درتو شي اكثر من 5 حتى 6 المرات من نقولوا او بو ديال واحد 10 شهور وانا كنجربو. وبارفوا كندير 3 فوا كيتحيد واحد وكندير الاخر وكندير الثالث. فاش كنكون كنديرو كنحس ان الضفاري ما كيتهرسوش فريمون. كيطوالوا لكم الضفار ديالكم على خاطرهم وما كيتهرسوش باسكو اي سون ديجا بروتيجي بهذاك لو فيرني بيرمانون اللي من الفوق حيت قاصح بحال كيبروتيجيهم. ابري ملي كنحيدو واش الضفاري كيتهلكوا ولا لا ما غاديش نقول لكم زعما ما كيتهلكوش كاع. انا ديجا الضفاري زعما قاصحين الحمد لله ما كيتهرسوش دغيا. ولكن هو كتلاحظي واحد شي شويه ديال لا ديفيرونس سورتو كو هنايا من الفوق كيبقى لك شي شويه حرش. مي ابري مع المده زعما كيرجعوا. ماشي داك لو فيت انه فريمون كيتهلكوا لك ضفارك فريمون زعما كيتهلكوا. انا جو بونس كو لو جيل ولا لا ريزين جو بونس كيسموها لا ريزين ما عمرني مهم جربتها سا ابين بزاف الضفار ديالي باسكو بزاف ديال صحاباتي داروهم وتهلكوا ضفارهم تيلمون كتبان لكم الزروقيه في الضفر. هذاك ايفيتي جو بونس زعما ما عمرني ما جربته ولكن زعما لي زيكسبيريونس اللي تعاودوا لي وداكشي هذاك صعيبين بزاف الضفار ديالكم. مي لو فيرني بيرمانون انا جو بونس خاصكم غير تعرفوا لا بون ميثود باش تحيدوه. غير ما تقشروش هكا بلا ما ديروا ديك لا مانيير اللي وريتكم اولا سيروا الصالون دو كوافور هما اللي كيحيدوا لكم صراحه على الطريقه ديالكم كوم صا ما كتابيموش ضفيراتكم. دونك صافي يلا بركه بلا بلا. انا فاش كنبقى نتجمع معاكم ما كنحبس. يلا فوالا لي شيري. دونك ما حدي مفكره وما ننساش غادي نوريكم شنو جابوا لي لي بارون لي بو بارون باسكو مشاو مؤخرا البلاد ديالنا الاصل ديالي لايت عيسى وداو معاهم لي بو بارون باش حتى هما يتعرفوا على العائله ديال بابا وكلشي. دونك مشاو مجموعين
وجابوا لي الوغ جوج كرتونات ديال التمر. راكم عارفين ديك المنطقه ديال جهه الرشيديه والريش وداكشي معروفين بهذا الشيء. دونك جابوا لي جوج كرتونات ديال التمر، كل وحده جو بونس شحال فيها 2 كيلو، جو بونس 2 كيلو. نيت باش ندير ستوك ديالي لرمضان ها هو جاي. وجابوا لي حيت فاش مشاو داروا لهم الذبيحه مساكن وداك الشيء، راكم عارفين الناس ديال الباديه فريمون ناس لا عمرها دار زعما غير دخل بيديك وبرجليك. داروا لهم الذبيحه وجابوا لي حقي ديال اللحم، هو اللي غادي نطيب دابا باسكو ما عنديش الثلاجه باش ما يخسرش ليا. دونك اليوم ان شاء الله غادي نطيب هذا بالحمى بالبرقوق. واحسن حاجه وصلتني كنت باغاها فريمون من شحال هادي وانا تنقلب عليها، اي سورتو كنت كنقلب على لا بون كاليتي حيت كاينين شي وحدين اللي مزورين. والحاجه اللي اصيليه هو هذا البريريد هذا. جو سي كو غتجيكم في شكل، ولكن ولاو تري طوندونس، ولاو الناس كيحطوهم هكا في الصينيه ديال الاتاي ديالهم. هادشي الاصيلي فريمون رجع بزاف، والاصيلي هو هذا اللي فيه الورده ماشي هذاك اللي كولور وحده. فريمون هذا هو الاصيلي، وهاد لا كولور باجنيت. دونك وتا هذاك منين شراو قال لهم راه كاين واحد كاليتي عيانه وكاين هذا خداوه المهم من قرامه. الناس ديال قرامه راه غادي يعرفوها، واخا هي منطقه اللي ما معروفاش بزاف. وتحيه لكاع البنات اللي كيهضروا معايا وكيقولوا لي انهم قراو في قرامه وبزاف ديال الحوايج، صافي فريمون بليزير. دونك هذا خداوه من قرامه. وشنو كنت باغا نقول لكم فريمون الا لقيتو بحال هاد البريدات هادو ياخذوهم باسكو ولاو غاديين وكيغلاو بواحد الطريقه ما يمكنش. كانوا فريمون رخاصين حتى واحد ما دايها فيهم، ودابا فاش ولاو زعما ايسون دو روتور سورتو انهم كيشبهوا لداك الاواني التركيه وداك الشيء. دونك خداو لي هذا، فرحت بزاف ما نكذبش عليكم. صافي خداونا جابوا لنا الكركاع وجابوا لنا التفاح من ميدلت حيت مدينه اللي معروفه بالتفاح. جو بونس كو سي تو صافي هادشي اللي كاين. دونك يلا نكملوا الغسيل ديال الماء ديالنا. المهم انا راهي المهم فيما تفكرت زعما شي سؤال كيجيني بزاف في لي كومونتير ولا هذا كنحاول نجاوب عليه في الفيديو المقبل. دونك بزاف منكم خلاو لي كومونتير منين شريت هاد اليديدات هادو ديال الخشب. الوغ هادو كنت خديتهم من عند واحد السيد كيجيب داكشي ديال برا، داكشي مستعمل. ما عرفتش واش غادي تعقلوا انني كنت قلت لكم راني خديت عنده ديك لا كريبيير اللي عجباتكم حتى هي. دونك هادو اواني اللي كيكونوا مستعمله، دوك الناس اللي كيجيبوا داكشي ديال برا. دونك شفتهم عنده عجبوني وجاوني سي تري بلاتيك هكا، وحاجه زوينه زعما هكا تحط في لا كويزين.
جففت الكوزينه، جمعتها، غسلت الماء وكلشي. دونك دابا عاد صادونو بان تقدري تخدمي فيها. دونك بور الغدا كما قلت لكم غادي ندير اللحم بالبرقوق، ويلا هو معايا باش نوجدوه. فوالا الوغ فواحد الكوكوط غادي نديرو ان فيلي ديال الزويته، نحاولو نكثرو الزيت شي شويه على المريقه عاديه باش تجي هكا معلكه. دونك انا غادي نخلط ما بين الروميه والبلديه. فوالا دونك ابري غادي نزيدو البصيله اللي صوبنا، نزيدو اللحمه ديالنا من بعد ما غسلتها مزيان بيان سور. غنزيدو قدر بحال هكا ديال السمن، ما عندكمش بلاش. وانا حيت عندي كيجي لذيذ في هذا الطبخ المغربي، دائما السمن كيجي بنين. شويه الملحه، شويه الخضار، شويه السكينجبير، خرقوم. فوالا كثرت واحد شويه. والعنصر الاساسي هو انني غادي نزيد واحد شي شويه ديال القرفه، شويه صافي. الا عندكم الثومه صاينه حكوها من الافضل. انا ما بقاتش ليا، غادي ندير غير الثومه بودغ شويه. غادي نخليها حتى تقلى مزيان شي شويه، عاد نشربها الماء وعاد نسد عليها. فوالا الوغ هنايا خديت شي شويه ديال البرقوق، درتو في الماء باش يغلي. غادي نزيد عليه الوغ غنزيد عليه واحد 2 معالق كبار ديال السميده باش يتعسل ليا. وغادي نزيد عليه واحد قدر ديال معلقه صغيره ما كاملاش ديال القرفه. صافي وغادي نخليه هكا تيتعسل على خاطرو ويتسلق، يولي غير شي شويه رطب. مره انا غادي نرد معاه الباب وعاد نحيدو منه. ومن طون ها هي اللحمه ديالي هنايا كتقلى. انا دابا شي شويه غادي نزيد عليها الماء ونسد. فوالا من بعد ما تقلى اللحم غادي نزيد شي شويه ديال الماء طايب. ما غاديش نكثر صراحه في الماء، وما نحاول ما نكبش على اللحم، نكب غير في الجنيب. كما قلت لكم نحاول ما نكثرش في الماء باش تجي ديك المريقه معلكه ما تجيش مميهه. فوالا دونك دابا غنسد عليها. ومن طون هو البرقوق ديالنا هنايا كيغلي. نديرو لها صفيفاتها ونخليوها طيب على خاطرها. ومن طون راني كنطلع لها هذا البرقوق ما بقى ليه والو صراحه، هو يطيب حيت دغيا كيتسلق. وانا دابا شنو كندير؟ كنوجد راسي اون سالاد ديال الفريز غندوركم. فوالا دونك انا هنايا كنقطع لي فريز، بغيت ناخذ اون بتيت سالاد حيت مازال الغدا ما غاديش يوجد.
دونك كما قلت لكم كنديرها شي شويه مع الماء زهر وشويه ديال العسل، روعه كتجي لذيذه بزاف بزاف بزاف. ولا تعرفوا شي حاجه مهمه في الليل، فوالا. دونك كتبان لكم هاد لابواط هذه هي فين غندير هاد الفريز، باش كنزيد العسل وما زهر وشويه ديال الماء تما فين كنمخضها باش هاد الفريز يطلق السيرو ديالو. اي فوالا هي لا سالاد فريز واجده. دونك دار مجموعه، الغدا كيطيب كو دوموندي دو ميو. دونك سي ان مومون ديتون دابا انا بور موا ناكل هاد لو ديليس و en même temps je suis en train de lire هاد لو ليفر اللي سميتو لونغواس دون نوز اسيت. je suis en train de le découvrir صراحه. اللي هنا واحد الطابلو يعطيك هنايا ليكيليبراج ديال لي كونتيتي ديال لي برودوي وكيحسب لك لو توتال ديالهم وكل شيء. دونك انا جو سوي اون ميم طون كنقراه بالنسبه للثقافه عامه، اون ميم طون كنقرا على بود لو ميتي ديالي. كيعجبني نزيد هكا نعرف حوايج جداد ابار داكشي اللي قريت في ليكول سوبيريور. دونك جو سوي جوست اون تران دو لو بارطاجي معكم، واخا مازال ما عرفتش عليه بزاف ديال الحوايج، مي si ça vous intéresse خليوها لي في لي كومونتير. اون فوا نقراه ونعرف اكزاكتومون على ايش كيهضر، نقدر نهضر لكم عليه ونقول لكم الراي الشامل ديالي على هذا لو ليفر هذا. دونك فوالا سي لو مومون دو طون ديالي هاد الساعه. دونك جو دي ا توت الوغ. نستغل الفرصه اون ميم طون ما حدي هضرت على نوتريسيون. Donc je suis une diététicienne nutritionniste. كنتقدروا ديروا ليا واحد الملاحظه كوم كوا انني ما كناكلش اكيليبري والماكله ديالي كامله ماشي صحيه 100%. جافو وغادي نجاوب عليها حيت تقريبا دابا وليت كنعرف لي كومونتير ولا الاسئله اللي كيدوروا لكم في الذهن ديالكم، سورتو الى بارطاجيت معكم شي حاجه كتبغيو تزيدوا تعمقوا فيها اكثر وتعرفوها. et ça fait plaisir. Donc juste pour répondre à la question, انا من نوع ديال الناس اللي je me fais plaisir et j'équilibre mon alimentation à la fois, ce qui veut dire que ما كنحرمش راسي، كناكل فريمون ماكله عاديه، داكشي علاش تربيت، داكشي علاش رباوني والديا، جونغ ماكله مغربيه تقليديه عاديه. وراكم عارفين دابا ولينا ماشي تقليديه 100%، ولكن فريمون لي بلا اللي كنت كناكل في دارنا تقريبا هما اللي كندير عامه اولا اللي كيديروا المغاربه كاملين. باغ كونطخ عندي الفطور شي حاجه فريمون مهمه فين كناكل فيه مزيان وكنحاول ان يكون اكيليبري بزاف. غدا وعشاء با فريمون، باش كنجيكم صراحه علاش هاد القضيه هادي، حيت انا في لو كور ديالي بور لو مومون حاسه انني مرتاحه فيه، ما باغاش نزيد لو بوا وما باغاش نقص من لو بوا، والحمد لله والشكر لله ما عندي اوكا مونك. شوفوا لاليمونطاسيون ديالي فريمون عاديه، فاش كيكون عندي ان مونك ان اليمون كيلكونك دونك كنحاول نقادو. كانت عندي لا فيتامين دي ناقصه كنعرف انا شنو غادي ندير فيها، مي الحمد لله طونك صحتي مزيانه وانا مزيانه ولو بوا ديالي مزيان، ما غنحرم راسي من حتى شي حاجه. لو جور اللي غادي ندير دي زاناليز الله يحفظ وغلقى عندي شي حاجه اللي ماشي هي هذيك، باسكو الجسم ديالنا ولا لو كور ديالنا كيعلمك، كيعطيك دي سين قبل ما توقعي في شي حاجه اللي كبيره بزاف. دونك انا بور موا لاليمونطاسيون اللي تري تري امبورطونط، ماشي جو في دي بيتيز دائما، ولكن كما قلت لكم انا بور موا زعما مثلا كنطيبو في الكوكوط ولا في الطاجين اولا في الفران، غير هذه حداتها واحد لو مود ديال لا كويسون اللي صحي. بحال دابا المقلي غتشوفوني ما كنديروش فريمون، سي تري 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 غار. كناكل في الزنقه، كناكل الحوايج اللي فريمون كنتشهاهم، مي ماشي شاك جور. دونك هادشي اللي بغيت نوصل لكم، راه ماشي خصني نفطر صحي 100%، نتغدى صحي 100% ونتعشى صحي 100%، نو. دونك كناكل فريمون ماكله عاديه كايها الناس، ماشي حيت انا جو سوي ديتيتيسيان نوتريسيونيست نحتم على راسي نحيد الملحه ونحيد السكر الوغ كو انا ما فيها والو. لا، جو مي في بليزير بريسك تو لي جور باش كنحس براسي مزيان، حيت ماشي غادي نقاد لاليمونطاسيون ديالي ونخسر لو بسيشيك دان اوتر كوتي. دونك الحمد لله هادشي اللي بغيت نوضح لكم، واحد الامر اللي اما تقولوا زعما كنعطيكم نصائح اولا انا جو سوي زعما لا ميو بلاصي باش نقاد الماكله ديالي لراسي. انا جو سوي فريمون فرانش افيك فو اي ترانسبارونت كيما كنعيش في ظهري، كيما كتشوفوا هاد لي فيديو. دونك داكشي اللي درت في الفطور وفي الغداء وفي العشاء كنبارطاجيه معكم بلا ما كنتردد، حيت جو سي كانت بعدا واحد الملاحظه درتها ليا واحد لافوني كنت جاوبتها اكزاكتومون،
و جو فولي جوست اكليرسير لو بوين حيت بزاف بكم عرفت انهم غيطرحوا هذا التساؤل هذا وصافي. هادشي اللي كاين. دونك فيت فو بليزير ولكن بالقانون. عاوتاني ماشي عندكم واحد لو سور بوا اولا نتوما غلاضين وباغيين تنقصوا واحد 3 كيلو ولا 4 كيلو ميم بلوس وكديروا لي بيتيز. دونك هذه هي اللي خايبه. انا كون جو مي فيكس ان اوبجيكتيف ما كنمشي حتى كنوصل ليه. مي الحمد لله طونك صحتي مزيانه ولا بوا ديالي مرتاحه فيه نحمد الله ونشكره صافي. دونك انا نقرا شي شويه ونرجع معكم. اي فوالا لي شيري، هي المريقه ديال البرقوق جات على هذا الشكل هذا. اي صافي دونك غادي نمشيو نتغداو وعاد ابري نرجع معكم. الوغ لي شيري حنا تغدينا الحمد لله، استراحينا واحد شي شويه. هذه 7 ديال العشيه، دابا لبسنا حويجاتنا وخارجين. جي اوبتي بوغ ان ميكاب فريمون خفيف بزاف. لو روج ا ليفر تقريبا نيود واش كيبان لكم فوالا. فريمون ما درت والو، غير فون دو تان اونتي سيرن ميم ماسكارا ما درتهاش وروج ا ليفر. بور لو اوتفيت لبست هاد لا شيميز ديال الجين تري سامبل وفيها واحد الكتابه من اللور. هاد لو جين فيه قطعات شي شويه في لو بلون لي ستان سميث كالعاده. وهاد لو كارديغون زدتو عليا من الفوق حيت دابا 7 ديال العشيه راه كيتحرك البرد. دونك حنا خارجين وفيما مشينا غنديكم معايا. Je pense que vous avez déjà deviné علاش جينا لهنا. Juste pour prendre une idée على الثلاج اللي هنايا و faire une comparaison après on décide. المهم حنا يلا خرجنا من بيوغناش مشينا للبوصفيحه ودابا مشينا لبيوغناش نوصل للدار ونعطيكم الابديت. دابا ندخلوا لليوتيوب ونرجع معكم. شوف هذا هنا غير لي شيري. دونك حنا يلا دخلنا للدار. دونك كما شفتوا قبل خرجنا باش نشوفوا لي زوتر ماغازان نشوفوا هكا زعما لي ديفيرونس دو بري لي ديفيرونس دو كاليتي لي مارك اللي كاينين ايتترا. دونك مشينا ولقينا لو ميم موديل اللي كان عجبنا في مرجان لقيناه في بوصفيحه. دونك بدينا بوصفيحه سي لو ميم بري. ومشينا لبيوغناش لقينا لو بري زايد لو ميم موديل. هادشي كنهضر لكم على نفس الثلاجه اللي عجبانا زايد ب 800 درهم. ومشينا الابرون لقيناه زايد ب 200 درهم. دونك فينالمون اون ا لو شوا سوا مرجان سوا بوصفيحه. اي جو بونس كو غتكون بوصفيحه حيت عندهم زعما سولنا زعما على la livraison etc. Donc je pense que on va opter pour بوصفيحه. On n'est pas encore sûr à 100% ولكن المهم واحد 80% غادي نشوفوا بوصفيحه. صافي هادشي اللي كاين. ابري دزنا لياتو عندهم دو سوبر بلان فياتو صراحه سورتو داكشي ديال الحمامات. مازال غادي نرجع ان شاء الله باش ناخذ شي حاجه عجبتني عندهم. ما صورت لكمش بزاف باسكو كانت عندي هذا كان عندي باتري فابل. دونك ما كانش يمكن لي نصور لكم بزاف. وصافي هادشي اللي درنا صافي وجينا للدار. دونك فوالا غادي نوض جوج العشيه غادي نديرو هكا غير كفيته وغادي نطيب عديسه بوغ العشاء وصافي. هادشي اللي كاين. دونك وصلنا للنهايه ديال لو فلوق ديالنا. نتمنى ان لو فلوق يكون نال الاعجاب ديالكم. الانستغرام ديالي ما تنساوش تتابعوني عليه. والناس اللي مازال ما تابوناوش ما تنساوش تابوناو حيت حاجه فريمون كتشجعني وكتفرحني بزاف. شكرا على الدعم ديالكم مره اخرى ونتلاقاو من هنا لو فلوق المقبل ان شاء الله. كو بيزو تاو